هيا تسامحنا يرحم والديك، هيا روح الله يسهل، روح روح روح، عندنا مشكل عائلي، ما انا سمعتي واحد ما يقدر يهضر معاك دوك. شوف يا عمر، انا كرهت منك، كرهت من لا انا راني حاب نعيش معاك، انا الضرب ما فات فيك، العياط ما فات فيك، كيما راح ندير هنا؟ تضربني، طلقني. انا ثاني وقت تجيب يكون نتلع عليك. طلقني. وش هذا سيدي؟ شوف الحاج جابك ربي. واش انا السوق راكم رحلتوها سيدي. انا نرحل السوق والبلاد نرحلها، انا يوم ما اخويا واش تفريها؟ واش نفريها واش كاين؟ كرهت منه يا بابا، شوف نقول لك حاجة، نطلق ونسكن وحدي. هيا اسكتي علينا، الطلاق هذه ما نحبش نسمعها. يا وانا ثاني نطلق ونسكن وحدي. وقلنا الطلاق ماهوش في السوق، في الدار كي نروحوا نهضروا، دوك الناس راهي تسمع فينا تبهديله. واش رايكم واش بكم اسيدي؟ لا واش صرا لنا الحاج؟ واش كاين؟ جيب لي هات لي دير لي، منين انا؟ الرحى ترحى والدقيق ما كانش يا صاحبي، منين راح نجيب لك؟ شوف الرحى واش كاين؟ يا الحاج افسح. كيف نفسح الحاج؟ كورنيه تاع كريم ما قدرناش ناكلوه. كيف تاكلوا كورنيه تاع كريم؟ ما فهمتش، عندكم مشكل ولا؟ شوف يا بابا، ديما تكون في قلبي ناكل حاجة jamais داني، نقولوا ديني restaurant ما يدينيش، ناكل بيتزا ما يدينيش. منين؟ معيشة مع هذا الراجل. لا نسرق انا والله. شوف يا عمر، انت مين جاتك الخدمة وبدينا نخدموا وتحركنا في هذا رمضان، بانت لك لازم تروح للدار والمطرح ومقابل التلفزيون والتليفونات ورقد. هنا راك مقلق من الخدمة، درك بانت لك باللي لازم تروح تاكل la crème والدنيا. انا هاد الخدمة هادي ما فيهاش خلاص، قاعد في الدار خير. شما راك تقول لي يا عمر؟ شما نعاونوكم وتخرج تا المراة تاعك تاكلوا بيتزا في الطابله هكذا يا اخي؟ راكم ساخفين على بيتزا وساخفين على كورنيه تاع كريم. شما الحاج الاخضر يتمرمد ياكل روحه في هذا السوق، ومن بعد يمدهم العمر صورت يروح يقعدوا هو ومرته في طابله هكذا مقابلين بحال ياكلوا البيتزا. انا نموت اقسم بالله ونعطيكم انتم تاكلوا la crème، غير انا يحكموني الكراجب. انا ينوضوا لي الكراجب ويحكمني العمش، ينوض لي مرض الرمد، الرمد في عيني. وبالك استغفر الله يا ربي يجيني بوشوكه، يعاود لي بوشوكه من دار واحدة اخرى، ويجيني بومسله. لا نقعد انا دائما نسكن فيكم، ليش تا كون كذبتها؟ كون كذبت كون قلت لي مديها دير سكانير. سبحان الله، والله غير من فمك الوذني. واش قلت لها؟ ناكلوا كورنيه تاع كريم ونقطعوا لواحد صاحبي يحكم لنا غدوه rendez-vous ندير سكانير ليها، وقلت انا ثاني بلا ما راني عقب ثاني نشوف ثاني ندير consultation scanner ورواحنا الحاج. يا كي تحب ت profiter خير الكذبة، زيد جبد كلمة la crème، قول لي سكانير صح. سكانير قلت لها سكانير. اي والله. يسبوا في la crème تخليتي في السكانير. شوف نعطيكم هاد الامانة، تقعدوا لي حتى للعيد بلا المشاكل، فهمتوا ولا؟ ما ديروش تبهديل مع الناس يا عمر. ان شاء الله الحاج. وهذه بيني بينك هاني نقول لك، ما عطيت لك ما شافوا ذراري ما شفت. شد. يا وانا ما بياش روحي، انا بيا هي مسكينه الدار تتعب، قلت لها بغا الواحد يروح يديها للطبيب. خلاص الله يسترك. طيب فهمتك، راح نشري سكواتكم، راح نشري لهنا سيدي. الله يلعلك الشيطان. خلاص هذه تاع الطلاق. ان شاء الله اخ. ما كانش طلاق. حفيظ. هيا عمر روح لخدمتك، روح. انا رايح. روح انت للتاكسي. لا لا لا. هيا روح لخدمتك. خلاص ولا بردي والله ما امنت. شوفي من بعد الفطور رجلوا امورنا. صح. راني جاي سيد الملك، راني جيت. الحاجة. واش؟ درت الشاري هو الملك. جا لي واحد المشتري قبيلة. قلب في الحبة تاع قلب اللوز. حبة بحبة ويقول لي محروقة محروقة. أنا برك هو يقلب وشغل يقلب لي في قلبي. لا. هاك. وبعد واش قال لي؟ قال لي ما نشريش، عندي مرض السكر، وهو راح وخلى لي السكر اللي قال. يا حسرة. أنا كرهت الحاجة، خسرت الحاجة، خسرت الحاجة، خسرت. يا ذا هو النواري، الله غالب. أنا درت باش المشتري كي يجي يحس روحه في راحة، مانيش نخمم لك تخسر ولا ما تخسرش النواري. يا تبني درت الحاجة، تبني درت. ايه 80,000 دوك راح دير لي قفة احسن تاع النواري. خلاص هيا ما تبكي ما والو، راني هاك هاي 100 راك ربع 20. روح اسيدي، المهم الناس روحت عاقل. هيا روح تروح. زيد لي الحاج، زيد لي 600 برك. يعني عطيت لك النواري 100 دوك خلاص راح تهرجني في راسي، خير راني تا صايم ولا صايم. انا بالك مع السخانه هذه الحاج وهذيك. هيا روح، هيا امشي امشي، هيا امشي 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 امشي. انا قلت لك عييت. امشي. الكسندر انا ورا امشي. شوف نطفيك قلت لك extincteur، فهمت ولا؟ والله العظيم غير نفش فيك غير الطيح. زيد عاود ولي لعندي هنا. السلام عليكم. سلام. واش؟ اخير الحاج واش راك؟ مساء الخير، واش راك؟ يا الحاج انا دخلت للسوق تاعك راه عندي مشكل كبير، راح نطلق. واش بك؟ راهي تحاول، شافت الناس عندهم la couronne حبت la couronne. الحاج شوف كاع راهم بلا couronne غير انا ما حبش يديرها لي. جيجي جيجي سكتي. دير لها la couronne هيا وراح خلاص روح سكتي علينا. خذي ولا رواحكم، روحوا. دوري هنا، دوري هنا يا حماد. جوجو. اضربي ضحكه ودوري صاي. يا حسن. هيا هاكي هذه باش اليوم السوق نفريو. يعطيك الصحة يا الحاج. فكرتني الحاج. السوق تاعك ما فيش بوجغللو. ها؟ ما فيش بوجغللو. شنو بوجغللو؟ هبلني بوجغللو ما باليش كاع وشنو. ديروا شطيح حمراء ناكلوا حار هكذاك يا الحاج، واش نقول لك؟ والله غير عيب عليك، على بالك راجل قد راجل تقول كلام كيما هذا. حق ربي غير عيب، على بالك والله غير انت normalement حيط على بالك. عندك الحق. انت normalement نحطك في الباب تكسر لي البيبان. الله يبارك قدس خاطر انت واسمك الكسندر نتايا. انا اسمي اسكندر. روح جانيتو روح، راك هندي انت عمي طباتش انت. شفتي وين وصلتيني؟ ضحكي يا. روح جانيتو روح، انا راح كدي مرتك وروح. علي. روح جانيتو، من اليوم نسميه جانيتو. هيا جوجو. الحاج ما نقدروش. روح امانينا، روح امانينا، الله يعيشك روح. صح الحاج. شفت هذا المصيبة اللي جا عندي يقول الكسندر. شيف. واش؟ لا غير راني مرعوش كاع. كنت راقد جبت واحد البناب. انا غير فطنت سمعت نسرين وعمر، انا قلت واقيلا مازالني النوم. يجروا عقابك ولا واش؟ لا لا، سمعتهم يهضروا ومن بعد سمعت عمر قال لها نديروا له لعبه. لمن؟ ليك. وين هذه؟ في الطاكسيفون. انت وين كنت؟ كنت راقد في السده. اسمع، راه رمضان وراك صايم، بركة ما تعرفش الهضرة الزايدة هذه. دوك نقول لك، ما قالكش على la crème؟ قال لي. توحش la crème. قالها لي. ايه ايه بصح، ايه زيد. ولا غير تقول مازالني les analyses. سكانيرو. ايه. صافي هما لعبوها. ايه واش راني نقول لك يا شيخ، انا دوك انا دخت. ارواح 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 ارواح. وراه بيبو بيبو. ارواح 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 direct لعندهم. شوفي الفن والتكنولوجيا. عمر شحال شباب. شبيك هذا؟ على بالك بلي هذا 20 giga pixels هذا. 20 جيجا. شبيك؟ اهلا الحاج، قرب. واش اخويا قرب ها. واش لاباس؟ واش اخويا؟ حقا رحنا هذاك عيطنا له الطبيب خلاص. ايه تاع سكانر. حكمنا rendez-vous. بابا بابا بابا. ايه بالسبعه la crème ونطلق وما نطلق. لا خلاص. زعما انتم الصايمين تلعبوا عليا انا، زعما انا مانيش فايق. انا وين كنت انت؟ كنت في السده. على كان في السده ها؟ شتي شتيش ها؟ هذا هو عمر، تخلع فيا قدام الناس وانا نقول لك اسكتوا منا. ورا بصورت، هات صورت، هات صورت تاع سكانر هذا. ناقصين شوية لها. شحال ناقصين؟ 300 ربك. تقول 300 تاع la crème. او تاكل la crème، راك صايم تاكل la crème. هات هات التليفون، التليفون هات انا هات. ارى انا ظهري انا تخدموها لي التليفون هكذا عمر، سما خديمك خديمك ما كاينش يتكسل عليك. شوف باش ما نبهدلكمش قدام الناس يا اخي. ما نبهدلكمش. لا لا. شوف دركا directement ها 1000 تاع ال car. شد شد مشي الدار ما تجوش. نقلب الدنيا. حبه طماطم. امشي امشي امشي. ما عندناش قديم بابا. امشي روحي دوك نضربك بعبار للظهر. امشي خرجي روحوا لسمير الاول وامشي. هيا روح. لا ما هي قدام الناس، تبسموا قدام الناس. هي هي كومبلوتو على راسي انا. سي شريف واش؟ يا الحاج درت لنا مصيبة كبيرة يا الحاج، كنا لاباس علينا، كنا رجعنا السلاطن هكذا. شوف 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 السي شريف، دوك نقول لك حاجة مليحة. نعم. انت على بالي عندك الدوش وراك خدام منه، كي تخرج من الدوش ياك تروح لل pharmacien تشري الدواء. تشري. كي تلحق قدام pharmacien يتشنف عليك، تغيظ ولا ما تغيظكش نفسك؟ لا لا تغيظني. تدخل عند bureau tabac تشري حاجة. عند مول الحانوت ما يستقبلكش مليح، ما يخليكش تخير. لا لا ما نمشيش ليه. عند مول اللحم. لا لا. ايش كيفاه؟ لا لا يديروا كيما يحبوا ولا؟ voilà. شنو هاد الهم؟ دوك كيما انت تاجر تحس روحك كيما يحس روحه مسكين اللي يجي ياكل، المشتري يحب يكون لاباس عليه، هكذا يمشي ها هو حر يخير كيما يحب، ياكل كيما يحب، راهو roi. صحيت. شفت ولا ما شفتش؟ تسمى مهني. هذا هو. تسمى رجعت roi. ها لا ارفد درك قضي واش تحب. واش نعطيك؟ خير كيما تحب. هيا هيا. ارفد كيما تحب والله يسهل. بطاطا. هاي هاك البطاطا. صلاطي. لا نعطيك برك. خليه. هذه هي ارفد طفتك. لا صحيت. لا تكسر. هيا روح للحوينه تاعك. هيا عيط عيط البيبوش تقلبها بيع بيع. هلا خليه.